علمني شيخي، ادخل على ربك من باب الحب، قطعا ساعتها ستحب الحق والخلق. أنا بالحب قد وصلت إلى نفسي، وبالحب قد عرفت الله. وعلمنا شيوخنا، بالمحبة ينعقد الطريق، والطرائق بعدد أنفاس الخلائق، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. فقال لي شيخي: اعرف شيخك وأحب الكل.